حاب تبدا من ال zéro في ال domaine تاع ال randonnée وال camping وخاصة في فصل الشتاء؟ اول حاجة تحتاجها هي la tente imperméable، وكاين زوج انواع، manuelle ولا automatique 2 secondes. ولازم لك ايضا tapis isolant باه يبروتيجيك من البرد، ولازم لك matelas gonflable confort، ومن المستحسن انه يكون الوزن تاعها خفيف. بالنسبة لل sac de couchage، لازم تخير وحدة مليحة ومريحة. كيفاه تعرف؟ لازم لك تشوف la température de confort، لازم تكون في les environs تاع zéro وما اقل. بالنسبة لل côté vêtements، من المستحسن انك تطبق ال rule تاع trois couches، واللي هي pull technique، polaire، وفوقهم veste imperméable. السروال من المستحسن انه يكون مريح، élastique و imperméable. ايضا لازم لك بونشو مضاد للامطار وحذاء شتوي مريح. ال bonnet راح يساعدك بالبزاف، خاصة في البرد القوي والثلوج. وبلا ما ننساو النظارات و les gants. المنشار مهم جدا لقطع الحطب باه تشعل النار. بالنسبة لمعدات الطبخ، لازم لك kit de cuisine اللي فيه par exemple مقلة وطاوة، لازم لك réchaud باه تشعل النار، ولازم لك lampe frontale باه تضوي، ومن المستحسن انه يكون عندك ايضا طابلة وكرسي. وكل هذه المعدات اللي ذكرناها لازم تحطها في sac à dos تكون la marque تاعو مليحة، يكون confort، ويكون في les environs من 50 حتى ل70 لتر. بالنسبة للأسعار راح نخليوها لكم في أول تعليق. ما تنساوش خاوتي تبارطاجيو الفيديو. سلام.